السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلين زعيم. يعني إلا ما عملتها بالآخر؟ والله يا قبضاي ما حتقدر ضيم. قلت لك عملت الناقصة. احكي لي قبل ما يصل الشيخ. أعوذ بالله، كل اللي صار إنه وقعت وتمسكت بإيدي، صدقني غير إيدها اليمين ما لمست إيدي. بعدين قلت لها بتهربي معي، في عندي قبضاي بيحمينا، وهذا اللي صار. حملنا حالنا وجينا لعندك. بطرس بيعرف؟ أبداً، ما حدا غيرك بيعرف بالقصة. نحن احتمينا فيك، وإذا أنت ما بدك تساعدنا الله أعلم شو بده يصير فينا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. حنا رد الباب. حصل. خير إن شاء الله. أهلين بالشيخ. الآدمي دخل علينا وبدنا نيسر له أمره. التيسير من رب العالمين، خير إن شاء الله. ارتاح شيخي، تفضل. يلا. بسم الله.